ماما رجعتي، فين كنتي؟ كنت كنشري لك الكسوة اللي بغيتي في هاد العيد، هاي. شكرا ماما. نتمنى يعجبوك ابنتي، اختارت لك احسن ما كاين في المحل. انتي احسن ام في العالم، كنبغيك اماما. شوفي الكسوة اللي شريت لك، غتجي فيها اميره نهار العيد. واو، زوينة بزاف، بحال ديال الاميرات ديال الرسوم المتحركه. آه بنتي، هي اللي غتزين هاد الكسوه. شكرا اماما، انا فرحانة بزاف. الحمد لله، ربي مخيبنيش وما خليتش بنتي بلا كسوه. هادشي بفضل الله، حتى حنا كنا صغار وتكسينا وما عرفنا منين جاوهم الفلوس. الله يسمحنا من الوالدين، حتى كبرنا ولدنا عاد حسينا بالتضحيات اللي داروا على قبلنا، عاد فهمنا بلي حنا مسؤولين على وليداتنا وواجب علينا نفرحوهم على قدر الاستطاعة. وانا بنتي ما نقدرش نخليها تشوف اطفال كلهم فرحانين نهار العيد وهي لا. ملي كنشوف الفرحة اللي في عينيا حتى انا كنفرح. وفي الاخير ما تنساوش تشجعوني ب j'aime و commentaire زوين بحالكم، وهذا الشيء الى عجبكم المحتوى بطبيعة الحال، ونتلاقاو مع فيديو جاي. bye.